السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خبر جد محزن، وفاة فنانة تركية ليلة أمس. أنتم غتعرفوا على السبب ديال الوفاة ديالها اللي كان علنت عليه في 2018. كانت علنت على الخبر ديال إصابتها بهذا المرض، وليلة أمس الكل يتفاجأ بخبر وفاتها، وخصوصا خلات بنيتها مازال صغيرة عندها عامين. هاد الممثلة هذه الاسم ديالها في مسلسل ثمن الحب اللي معروفة به تما اسم ديالها نجلاء، واللي كانت الخطيبة ديال الابن ديال خيرية، اللي كانت لعبة واحد الدور زوين في المسلسل، وكل شيء بقات فيه البارح والناس عرفوا الخبر بأنها توفات. الله يرحمها ويصبر العائلة ديالها والزوج ديالها والبنوتة ديالها اللي خلاتها مازال صغيرة. هذه تقريبا مدة ديال 5 سنوات باش علنت على الخبر ديال أنها اتصابت بالسرطان، وهاد المدة كاملة الجسم ديالها ما استجبش للعلاج، للأسف توفات البارح. وكل الفنانين حطوها في البوست ديالهم انستغرام كيعبروا على الحزن ديالهم على الوفاة ديالها، لأنه خبر مثل الصاعقة. فنانة مازال صغيرة كما كنشوفوا في الصورة، الصور ديالها مازال جدادين، هادو اللي في اليمين وفي اليسار. أما هذه اللي في الوسط راه كانت صورتها فاش أنهم داروا المسلسل. فنانة مازال صغيرة توفات بمرض السرطان. الله يحفظ بزاف ديال الفنانين اللي كيموتوا بهذا المرض هذا. الله يشافي جميع المرضى يا ربي، وكنتمنى منكم دعواتكم معها بالرحمة يا رب، والله يصبر العائلة ديالها. يقال بأن الزوج ديالها غيحماق عليها لأنه كيبغيها وتزوجوا بعد حب كبير. الله يرحمها يا رب.